السلام عليكم. Tuto اليوم technical، باش نحكيو على التسلسل في ال Nuke، كيفاش عنده تأثير كبير على ال quality متاع ال image. نعرفوا لي اي transform يصير لل image ينقص من ال quality متاعها، وكي بالنسبة لاي compositor يكون عنده تكنيك توصلوا احسن quality متاع image. باهي، هنا عندنا color bars وعندنا checkerboard باش نعملون projection، باش نعملون 3D projection. اختصارا الوقت حضرت ال corner plane بتاعنا، تشوفوا في ال merge هنا، نوقفوا التصويرة frame الأولى. باهي، وهذه color bars وعملت camera tracker. هنا ما بدلتش برشا في settings، هنا فقط ال number of features 150 رديتهم 300. باهي، نخرجوا كاميرا، نعملو scene، نعملو create ل scene، ناخذ الكاميرا هنا، نعملو merge ما بين corner plane هذه طلع color bars checkerboard، نجيبو projection project 3D. ونحطو ال input الاخر للكاميرا. باهي، نحطو frame hold، frame hold frame الاولى اللي عملنا عليها corner plane. Step اللي من بعد ناخدو card، card هذيا نبدلو ال uniform scale نتاعها نحطو 100. Step اللي من بعد بلاسيو ال card متاعنا نوغ هنا ال picture الأولى بين لهنا ال picture الثانية. نمشيو لل card، بينا نقصو شوية من 100. Step اللي من بعد scanline render، ال input هذا للكاميرا وال input بتاع ال background يمشي ل format، format متاع ال image متاعنا اللي هي 1080. Step الاخرى merge بين scanline render وال main footage. Okay، ال projection بتاعنا كملت. باهي، كل شيء يبدا عادي حتى لتو. نعملو zoom، نمشيو لاخر frame الاخرى، نعملو zoom على ال image متاعنا. باهي، شوفوا الفرق ما بين ال 2D merge لهنا اللي عملناه ما بين ال color bars وال checkerboard، وتشوفوا ال projection بالنسبة checkerboard وحده. شوفوا الفرق quality متاع ال image. الحل هو نبدلو ال merge هذه اللي هي 2D merge ل 3D merge. كيفاش تصير؟ باهي، نفسخو 2D merge، خليو ال projection هذه هنا خاصة بال color checkerboard، ونعمل copy paste واحدة أخرى لل color bars، ونعمل لهم 3D merge. ال node بتاع 3D merge هي merge matte. شوفوا الفرق ما بين ال merge هذه وال projection. Okay، نكونو حافظنا على ال quality متاع ال image متاعنا. تكنيك سهلة مش صعيبة.